وانت سيدي من الله تنجي من الخدمه، اول حاجة كنديرها قبل ما نغسل، قبل ما ندوش، قبل ما ناكل، قبل كلشي، اول حاجة كنديرها هو كنشرب هذا المشيش هذا اللي مريض. شفتوه هذا ما معديني، شفتوه ما معديني، ها هو شتيه ما كنشربوش انا، كيشربوا المشيش. ها اسمع، ها اسمع، ها سمعتيها ما معديني. ها ال seringue واش كنشربو الماء، علاش كنشربو بال seringue؟ حيت مريض ما كيبيش ياكل، ما تيبيش يشرب، فهمتي؟ كنشربو ما معديني يا سيدي، ما كيشربوش داك اللي مربيه. ها انت شوف حل ميمي، هاد القضية كتبان لكم بحال كتكرفس، ولكن ها هو باش يشرب، ها ما تيبيش. عرفتي انت المشى، لا هو يمشي بيشرب ليك، ها هو شتي ما يبيش يشرب ليك، ها ولكن خصك ضروري شوية. ها انت شتي، ها ما يبيش. ها اش ندير ليه؟ تندير ديك اللعبات، ها ونكاليه من هنا، نجيبو من هنا باش نكاليه، باش يرجع اللور يلقاني مكاليه. ها كتبان هي معذبة شي شوية، ولكن هذه هي الطريقة. ها شتي ما تيبيش، ولكن كاينه واحد الطريقة اخرى، ها هي، هذه هي البلاصة اللي كنتحكم ليه فيها. حل ما تيبيش يشرب، اما حسن نشربوه هكا ولا ما نشربوه كاع، هي هو كيبان تيتعذب، ولكن اش بيه يدير؟ ها هو بيعمرني، ها هو عمرني كاع ريوك، شوف كاع ريوك عمرني، حيت انا نبدل حوايجي. هادو حوايج الخدمة هادو ماشي مشكل، بغيت تصبنو. بركة عمرتيني معاه، بركة شتي كي كذا نعاني معاه، راه ديال المعاناة عندي معاه. خصني نبعد هاد الماء هذا باش ما يطيحوش. كثر من دري صغير هذا، الله زيد حل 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 حل. هكا راه ما تيشرب الماكلة، ما تياكلهاش، ولكن نخليوه يموت ماشي عمرني. ها باش تشوفوا المعاناة اللي كنعاني مع هاد المش انايا، وتيجي شي واحد تيقول لك ما تيلي، انت الا ما درتيش ليه هكا راه غادي يموت، خاصك توكلو. هذا ما معديني بعدا مصفي، ماشي مثل المائدة، ما معديني اللي كنشربو. فرق ما بين الماء المعدني وفرق ما بين الماء المائدة. الماء المائدة بحال مبخرين ولا اش دايرين، مقطرين ولا ما ماتس. ها انت هز ما تيبيش يشرب، راه حاط ليه الماء ولكن ما يشربوش. شرب كنعبرو ليه ملي كنخرج، البلاصة اللي حاط ليه فيها الماء كنعبرها، تندير لها.